السلام عليكم ورحمة الله. معكم الباشمهندس علي رسمي، وهنتكلم في الفيديو ده عن ازاي اغير موديل البي ال سي لاي برنامج عندي. كمثال، ده برنامج مكتوب على اف اكس 3 جي، لو جيت انزله على اف اكس 3 اس مش هيرضى يتنقل، فلازم اغير البي ال سي تايب. فهعملها ازاي؟ هروح على بروجكت تشينج بي ال سي تايب واختار اف اكس 3 اس. الخطوة التانية ودي المهمة واللي لازم أكون واخد بالي منها، إن الديفايسز في ال FX3G مش هي نفسها في ال FX3U. بمعنى إيه؟ تعالى كده ندي مثال على الداتا ريجستر. في ال FX3S الفيكسد لاتشد، يعني الداتا ريجستر اللي بتحتفظ بقيمتها لو فصلت الكهرباء عن الماكينة، بتبدأ من دي 128 لحد دي 255. بس في ال FX3G من 128 لحد 1099. فلو انا مستخدم دي 300 في الاف اكس 3 جي، هتبقى في 3 اس داتا ريجستر عاديه مش فيكسد لاتشد. فلازم اخد بالي من النقطه دي واغيرها مانيوال قبل ما انزل البرنامج على البي ال سي. ونفس الكلام ده بقى على كل السبيشال ديفايسز اللي عندي في الكاونترز او في الماركرز. اتمنى يكون الفيديو مفيد، واستنوني ان شاء الله في فيديوهات تانية.